بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، خاوتي مرحبا بكم في قناة سناك آيز. نشكركم على التفاعل تاعكم، نشكركم على الاشتراك. اليوم في هذا الفيديو نتعرفوا على 9 أسباب الخاصة برفض الفيزا الفرنسية أو بصفة عامة الفيزا شنغن. كاين 9 أسباب بسببها يتم رفض الفيزا. من الأحسن الإنسان أي إنسان حاب يدفع دوسي تاع فيزا يتعرف على هذو الأسباب التسعة باه يتجنبها في الملف تاعو. موتيف نيميرو 1: لو دوكيمون دو فواياج بريزونتي اي فو فالسيفي. معناها الباسبور تاعك راه فو غير حقيقي أو مزور أو مدة الصلاحية تاعو كملت. إذا الإنسان يتأكد من مدة الصلاحية تاع الباسبور تاعو، وما كان لا تدفع باسبور مزور لأن كلشي راه في السيستم، كلشي عندهم. إذا ما كان له قاع تزور الوثائق تاعك، خاصة الباسبور، لأن الباسبور راه بيومتري، كل حاجة موجودة في السيستم. موتيف نيميرو 2: l'objet et les conditions de séjour envisagées n'ont pas été justifiées. معناها المكوث تاعك في فضاء شنغن غير مبرر. معناها انت مثلا راح دير فيزا سياحية وماكش داير حجز فندقي، ولا ما عندكش بيرجمون، ولا ما عندكش دعوة لحضور مؤتمر كونغري. اذا على الاقل لازم تمد هذو الوثائق تبرر سبب الزيارة تاعك الى فضاء شنغن او سبب الاقامة. لك راح للتجارة تمد حاجة، تمد دليل بليك راح تشري حاجة. لك راح مؤتمر تمد دعوة، لك راح سياحة تمد حجز فندقي، زيارة عائلية تمد بيرجمون. موتيف نيميرو 3 اللي هو أخطر سبب ويمدوه بزاف: vous n'avez pas fourni la preuve que vous disposez de moyens de subsistance suffisants pour la durée de séjour envisagée ou de moyens pour le retour dans le pays d'origine ou de résidence ou pour le transit vers un pays tiers dans lequel votre admission est garantie ou vous n'êtes pas en mesure d'acquérir légalement ces moyens. معناها الدراهم نتا اللي راك مقدمهم في الملف تاعك ولا الكونت اورو اللي راك دايرو والمبلغ اللي فيه ما يكفيكش انك تروح لهذاك البلد الاوروبي وتبقى هذيك المدة اللي راك باغيها 10 ايام ولا 15 جور وتعاود ترجع البلد الاصلي تاعك. هذاك المبلغ المالي ما يكفيش. معناها انك تدير حسابك اذا كنت باغي تريح 10 ايام يحسبوا لك 120 اورو بار جور، معناها لازم لك 1200. معناها انت في الكونت اورو تاعك على الاقل دير 2000. معناها هذا المبلغ كافي انك تروح تضرب جولة تاعك وتعاود ترجع البلد الاصلي. اذا وتتفادى هذا الموتيف. موتيف 4 بالنسبة للناس اللي عندهم فيزا من قبل، عطاولك فيزا من قبل ورحت نتايا اوروبا وقعدت هذيك اليامات 15 جور ولا 20 جور ولا شهر ورجعت. كي رجعت مباشرة عاود درت دوسي تاع فيزا واحد اخر، يعطولك الموتيف 4، يقولولك صبر حتى تموت الفيزا تاعك. مثلا عطاولك نتايا الفيزا عطاولك فيها شهر، في 3 شهور عطاوها لك بدات من جونفي، عندك جونفي فيفري مارس، كي يكمل لافان تاع مارس تموت الفيزا تاعك. نتايا قبل ما ماتت الفيزا تاعك رحت عاود درت دوموند. اذا في هذه الحالة يرفضولك الفيزا تاعك ويعطولك الموتيف 4. شوفوا السبب الخامس، موتيف 5: vous avez fait l'objet d'un signalement en fin de non-admission dans le système d'information Schengen SIS système information Schengen. هذا سيستم أمني. إذا أي إنسان مشبوه ولا عنده سوابق عدلية ولا كان في الحبس لمدة سنة إذا يتافيشا في هذا السيستم. إذا يعطولو الموتيف 5، ما يخلوش يدخل أوروبا. مثلا يكون مجرم ولا يكون عنده سوابق عدلية، كنا قضية كبيرة شوية، يدخل في هذا السيستم. إذا يعطولو الموتيف 5. Motif 6: un ou plusieurs États membres estimant que vous représentez une menace pour l'ordre public, la sécurité nationale ou la santé publique au sens de l'article 2,19 du règlement CE numéro 762/2006 Code frontière Schengen ou pour les relations internationales d'un ou plusieurs des États membres. يقول لك بلي انت تشكل خطر على الامن الوطني، ولا ممكن يكون الاسم تاعك عنده نفس الاسم مع شخص مشبوه ولا شخص مبحوث عنه دوليا. اذا في هذه الحالة ما يعطولكش الفيزا، يعطولك الموتيف 6.
Motif numéro 7. Vous n'avez pas présenté d'éléments attestant que vous êtes titulaire d'une assurance maladie en voyage IDK est valable. معناها لازم في الدوسي تاعك كدير assurance de voyage. assurance de voyage هادو تحدثت عليهم في فيديو سابق وقلنا كاين 6 لي assurance de voyage اغريي مع ليطا شنغن اللي يخدموا مع ليطا شنغن. كون دير في وحدة أخرى بريفي ولا مش معروفة ولا مش داخلة مع ليطا شنغن ما عندهاش تعاقد مع ليطا شنغن راهم يرفضولك الفيزا تاعك. ادخل شوف الفيديو تاعي تاع لاسيرونس دو فواياج تصيبهم. اذا هذه لاسيرونس دو فواياج تغطي لك مدة السفر تاعك من الذهاب الى الاياب. اذا هي مسؤولة عن اي شيء حادث ولا سرقة ولا مرض ولا هي اللي تصرف عليك وهما اللي يغطوا قاع المصاريف تاعك وكل المصاريف تاعهم. كي تشوف الورقة هذه كي تخدمها تصيبها 30,000 أورو. 30,000 هما مستعدين يصرفوا عليك 30,000 أورو. تما راضي يسرقوا لك باجاج تاعك أي حاجة هما يتكلفوا بك. Motif numéro 8. Les informations communiquées pour justifier l'objet et les conditions de séjour envisagées ne sont pas fiables. هذا الموتيف 8 يمدوه بزاف هو النيميرو هو الموتيف 3 والموتيف 9. هادو 3 يمدوهم بزاف. هذا الموتيف 8 خاص بالوثائق اللي قدمتها. مثلا نعطي لك مثال ريزرفاسيون دوتيل. ريزرفاسيون دوتيل بزاف ناس يخدموها غير برا في السيبر ولا يخدمها لروحو ولا يخدمها بكارت فيزا ما فيهاش دراهم. اذا من بعد انيلا هما كي يدرسوا الملف تاعك ولا يسقسوا لوتيل ولا يشوفوا يسيبوا بلي الريزرفاسيون تاعك ماهيش كونفيرمي. اذا يعطوك النيميرو 8. اذا من الاحسن انك تخدم ريزرفاسيون دوتيل كونفيرمي ومن بعد كي يرجع الدوسي تاعك تانيليها باش ما يدولكش هذاك المبلغ المالي من الكارت فيزا تاعك. موتيف numéro 9. Votre volonté de quitter le territoire des États membres avant l'expiration de visa n'a pas pu être établie. معناها راهم شاكين فيك بليك راح تحرق وماكش راح ترجع للبلاد. انت في ذي الحالة واش دير؟ لازم ديرلهم بي الي روتور. اذا كنت متزوج دير فيش فاميليار اللي عندك زوجة عندك اولاد اللي ترجع لولادك. اذا الخدمة تاعك سيرتو اذا كانت الخدمة تاعك بيان ستابل الخدمة تاعك وعندك مدة وانت خدام سنوات 5 سنين 6 سنين 7 سنين تخلص بيان عندك اتيستاسيون تاعك اتيستاسيون طرافاي اللي فيش دو باي هادو قاع يضمنوك انك ترجع. اما انسان فيش دو باي تاعو ضعيفة يخلص 1,500,000 ولا 2 ملايين هذا باين بلي يحرق ما يرجعش. خاصة لي سيليباتير بزاف يعطولهم هذا الموتيف لأنه السيليباتير علاه يرجع ما عنده لا دار لا دوار. إذا يروح فما ويحرق بزاف. الموتيف هذا نافي مدوه بزاف لي دوسي. إذا عندك أي حاجة في البلاد تملكها ملك تاعك دير اللاكت تاعها في الدوسي باش يضمنوا لك الرجوع تاعك. إذا هادو هما خاوتي قلنا لي موتيف 3 والويت والناف هما اللي يديروهم بزاف. إذا حاول أنك تتجنبهم وقبل ما تدفع الدوسي تاعك دير دراسة مليحة للملف تاعك تجنب قاع أسباب الرفض ودفع الدوسي تاعك على بركة الله. ونتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم تكونوا استفدتوا منه. ما تنساوش خاوتي تفاعلوا معنا بارطاجيو الفيديو باش تعم الفائدة. ما تنساوش تابونيو معنا تدخلوا لاشين كاين بزاف لي فيديو. نشكركم على حسن الإصغاء وتلاقاو فيديو آخر إن شاء الله.